السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم مطبخ فرح المتنوع. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم كيك بالحامض. هاد الكيك كيجي رائع، كيجي لذيذ رطب ومنعش. بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب باش هكا تعم الفائدة. المهم ما نطولش عليكم بزاف وندوزو للمقادير. بالنسبة للمقادير كنحتاجو كأس ديال السكر سنيدة، كأس من الزيت، دائما كنعبرو بالكأس ديال العنبة، كأس من عصير الحامض، حك ديال دانون، قشور الحامض اللي سبق لي وريتكم الطريقة ديالهم، قليل من الملح لتصحيح الذوق، جوج ديال الخمارات ديال الحلوى، مجموع 16 غرام، 5 البيضات. انا عاده كنستعمل غير 4 ولكن بان ليا البيض صغير ضفت وحده، 3 الكؤوس ديال العنبه من الدقيق الجيد او الدقيق الخاص بالحلويات. وندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه غادي نبداو بها هي البيض اللي ضروري يكون بدرجه حراره المطبخ، هذا واحد من الاسرار ديال نجاح الكيك. نضيفوا ليه السكر ثم الزيت، داك القليل من الملح هو اللي كنوازنوا به الذوق، قشور الحامض هما اللي كيضيفوا ديك النكهه الرائعه ديال الحامض. نضيفوا دانون، ثم نبداو في الخفق. انا استعملت هنايا غير الخلاط اليدوي، غير كتندمج لينا ديك العناصر، كيبدا السكر ديالنا يذوب صافي، وكنستمر بالخلط بهذه الطريقه. ومن بعد غادي نبدا نضيف الدقيق ديالي بالتدريج. نضيفوا الكميه اللي بقات. في الاول كيبان ليا الخليط ديال الكيك قاصح، ثم خميره الحلويات او البيكنج باودر كنديروها في اخر مرحله. وكنستمروا في الخلط كيف ما قلت لكم. العجين ديال الكيك في الاول كيبان لينا قاصح شويه، كيبان مختلف على الخليط العادي ديال الكيك. هانتوما كتشوفوا الخليط في الاول كيفاش كيبان. كنستمروا في الخلط حتى كيندمج لينا كلشي العناصر. صافي، ونضيفوا داك الكأس ديال الحامض حتى لاخر مرحله. المهم هذا واحد من بين الاسرار ديال نجاح هذا الكيك ديال الحامض. ما ديروش في الاول مع المواد السائله، خليوه حتى لاخر مرحله. هانتوما كتشوفوا مباشره الخليط ديالنا كيبدا يتبدل اللون ديالو والقوام ديالو. كنستمروا هكا في الخلط في نفس الاتجاه.
صافي كيكون هذا هو الشكل ديال العجين ديالنا ديال الكيك اولا الخليط ديال الكيك. غادي ندوز المول ديالي. انا كنفضل انني ندهنو بالزبده، المهم غادي ندهن المول ديالي ديال الكيك. انا كندهن بيدي باش كنتاكد اني ما خليت حتى شي فراغ، حيت الا خلينا شي بلاصه خاويه ما وصلاتهاش الزبده كنلقاو مشكل فاش كنبغيو نحيدو الكيك ديالنا كتلصق لينا في المول. حاولوا تلتزموا بهاد القواعد وان شاء الله راه غادي ينجح معكم الكيك 100%. انا في بلاصه الدقيق دائما كنستعمل شي حاجه مختلفه، يعني كنحاول ندخل شي حاجه صحيه، فكتعجبني النخاله عوض باش ندير الدقيق اولا الفرص كندير النخاله. كيجي الشكل ديالها زوين وفي نفس الوقت يعني كتعطي قيمه غذائيه للكيك ديالنا. بعد ما تلبس ليا القالب بالنخاله غادي ندوزو مباشره نخويو الكيك في القالب او المول. كندخلها الفرن بارد عاد كنشعلو وكنحسب ليها 45 دقيقه. بالنسبه للناس اللي عندهم الفرن الكهربائي كيديروها على درجه حراره 170 حتى ل 180. اما الناس اللي عندهم الفران عادي ديال الغاز فراه هما كيكونوا عارفين كيفاش كيتحكموا في الفرن ديالهم، يعني كتكون الحراره متوسطه. الفرن ديال الغاز ما كنشعلوش من الفوق، كنشعلوه غير من التحت. الوقت اللي كطيب لينا الكيك ديالنا لا كان خاصها مازال شويه تحمر كنهبطوها الطبقه التحتانيه وكنحسبوا ليها واحد دقيقه حتى دقيقه ونص، صافي كيكون الوجه ديال الكيك تحمر. صافي كيكون هذا هو الشكل ديال الكيك. الرائحه بعدا ديال المطبخ كتولي واحد الرائحه رائعه ديال الحامض. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك. كيف ما قلت لكم من قبل كيجي رطب والمذاق ديالو كيجي رائع. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وبهكا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. خليتكم على خير والى اللقاء مع فيديو جديد ووصفه جديده. مع السلامه.